عسلامتكم الناس الكل، صح شربتكم. donc وصلوني برشا ميساجات نتاع برشا ناس يسألوا فيا كيفاش نبداو ال PFE نتاعنا، كيفاش شنو نعملوا، شنو les étapes et cetera. Bien sûr نحكي dans le domaine de conception mécanique. Bon، عملت الفيديو هذايا rapide، donc حبيت نفسر ولا نحاول هكا نفسر شوية les étapes ولا الاستراتيجية اللي نجم نتبعها باش نجم نعمل conception d'une machine. Donc généralement كان تشوفوا les étudiants اللي هما déjà تخرجوا، معناها ال parcours اللي عملوه في ال4 شهور ولا 6 شهور تاع PFE، والا quelque soit اللي هما توا قاعدين يعملوا في projet، donc généralement تلقاهم ال période دول الكل يعديوها ضايعين. معناها ماهمش عارفين شنو يعملوا، منين يبداو، شنو كيفاش، شنو الثنية اللي يتبعوها باش ينجموا يخدموا ال PFE نتاعهم. تلاحظ زاد برشا اللي اكثريتهم يبداو يافونسيو في الشهر الاخراني ولا الجمعتين الاخرانيين، هما ماهمش عارفين علاش. Bon، الاكثرية تعداو بها الحكاية هذه، mais هي راهي logique على الاخر. علاش logique؟ على خاطر généralement un projet يتعدى، معناها un projet de conception يتعدى par des étapes، كيفاش نقول لهم، من الاول ما همش ظاهرين، surtout les étapes الاولى ما همش ظاهرين، mais عندهم influence كبيرة برشا على ال projet نتاعنا. Donc نبداو الفيديو نتاعنا ونحكيو شوية كيفاش ناخذ exemple معناها نتاع système mécanique، par exemple un convoyeur. Donc انا ك concepteur ولا ك étudiant en projet fin d'études، شو نعمل باش نخدم ال projet نتاعي dans les bonnes معناها conditions وننجح ال projet bien sûr. باهي، donc اول étape généralement نبداوها في ال projet نتاعنا هو ان نعبيو رواحنا maximum des informations. L'étape هذه normalement اكثر étape تدوم في ال projet، معناها اذا ال projet نتاعك مثلا باش تخدم على 4 mois ولا على 6 mois، ما يقلقش انك تقعد شهرين ولا شهرين ونص ولا حتى 3 شهور وانت تعمل في ال recherche وتعبي في روحك ب les informations على الماكينة نتاعك. Par exemple، باش ناخذ un exemple simple اللي هو un convoyeur. Donc انا نعمل في projet fin d'études باش نعمل conception d'un convoyeur، ما نعرفش n'importe quel معناها produit نخدم عليه. Donc simple ياسر باش نبدا. Donc الخدمة نتاعي، c'est que sûr اني اول حاجة باش نعملها باش نشرشي les sources d'informations اللي عندي في الانترنت. Donc c'est que sûr باش نمشي للانترنت، باش نكتب convoyeur في الانترنت ونشوف شنو هو لهنا des images، شنو هو ال convoyeur، l'utilisation نتاعو، شنو les types de convoyeurs اللي عندي، et cetera et cetera. Donc une fois donc شرشيت، ما دخلت، normalement نكون دخلت les sites اللي عندي لهنا الكل، شفت ال définition تاعو، شفت les utilisations، وين يصنعوا les convoyeurs. ما فيها باس اذا نمشي نعمل des visites حتى quelque industrie، نشوف les convoyeurs قدامي، donc ونعبي روحي maximum des informations على الماكينة نتاعي. Donc عندنا des sites زاد importants نجمو نتبعوهم، كيما par exemple ال site GrabCAD. Donc فيها باس يكون معناها عملت une petite recherche في GrabCAD. Donc لوجت لهنا مثلا، ما نعرفش انا، convoyeur. Donc شفت لهنا مثلا des exemples في العالم، عباد هما صحيح فيهم برشا des débutants، فيهم اللي مش معناها اكثريتهم الخدمة ماهيش finie اللي باش يهبطوها، والا معناها des étudiants اجتهادات خاصه، donc ما هي باش مش تلقاها conception finie ولا conception معناها نظيفه، mais au moins تاخذ idée، معناها تنجم تلقى معناها des معناها des exemples اللي هما ماهمش خايبين. Au moins c'est un croquis، au moins c'est un modèle نجم انا ننسبيري منه شنو الموديل اللي باش نخدم عليه. Donc يعني باش تلقى معناها برشا plusieurs types، نجم تشرشي بالواحد، نجم نشرشي معناها ب d'autres langues، donc et cetera، حتى لين نلقى شنو اللي حاجتي بيه. باهي، bien sûr تنجم télécharger sous forme SolidWorks، sous forme CATIA، TopSolid. Donc انت شنو ال type اللي انت والماكينه اللي هبطت على انا programme تخدمت ولا على انا logiciel تخدمت. كيف كيف عندنا اليوتيوب، donc ما فيها باس اني نشرشي في اليوتيوب. Donc نلوج على ال convoyeur، شنو عندي معناها ك des modèles. كفيديوهات معناها في الواحد في اليوتيوب، باش نلقى مثلا des modèles réels، باش نلقى des modèles خدموا على des logiciels، باش نثبت هكا. donc راه هذايا فما palier، فما ما نعرفش انا structure. donc نتبع ال système تاعي يوصل لهنا، عامل montage par exemple، نشوف كان عندي ما نعرفش tendeur، معناها باش نتلقاني نتبع في les vidéos، و au fur et à mesure عندي bloc-notes ونكتب في les remarques ولا les points اللي انا نراهم importants ينجم يعاونوني بعد. نحاول le maximum des points نكتبهم. donc نشرشي مش بالضرورة كان بالفرنسي، نشرشي بالفرنسي، بال anglais، ما فيها باس، نحل Google Traduction، نحط بالتركي، نحط ما بالهندي، نحط plusieurs معناها pays ولا des langues اللي نعرفهم عندهم معناها عندهم الوزن نتاعهم في ال domaine هذايا. المانيا bien sûr، ايطاليا bien sûr. donc une fois bon نجم نزيد نعطي d'autres exemples، مثلا site PDF Drive اللي هو معناها un très bon site. site هذايا باش تلقى فيه برشا كتب، برشا معناها des catalogues و des livres اللي هما في importants على الاخر. معناها انا كي نكتب لهنا مثلا broyeur ولا اي thème حاجتي بيه، باش يخرج لي معناها شوف قداش عندي من source نجم انا نحل وقداش من langue et cetera. donc انا bon نجم هنا نعمل ال tri نتاعي باش نخرج ال langue اللي انا حاجتي بها، ونشوف معناها نتيليشارجي maximum des documents اللي هما ينجموا يعاونوني بعد في quel que soit des guides de calcul ولا quel que soit des guides معناها ننسبيري منهم des solutions et cetera. فما site اسمه TraceParts اللي هو site طيارة على الاخر. ال site هذا يلم les constructeurs des éléments de machine، معناها باش تلقى فيه برشا انواع نتاع des éléments de machine، كيما نعرفش انا les engrenages، كيما les accouplements، les roulements، les paliers et cetera، بانواعهم الكل. معناها يصير فيه معناها كان حتى تعمل petite recherche على كتالوج تاع نوع معين تاع roulement، donc une fois خديت ال référence تشرشها لهنا، تلقى تهبط لك كعبة معناها l'élément تاعك. donc تيليشارجي، تنجم تيليشارجي، عندك plusieurs modèles، ما نعرفش SolidWorks، CATIA، STEP، donc STL. donc تيليشارجي كيما تحب انت الموديل نتاعك وتخدم به، معناها تزيدو في ال conception تاعك. Voilà، donc une fois شرشيت وعملت une bonne recherche على ال sujet نتاعي، وقتها باش نتعدى ل étape اخرى اللي هي راهي indispensable في ال projet نتاعي، واللي هي l'étape analyse fonctionnelle. L'étape هذه généralement يتفوها، معناها généralement وبعدين par expérience نشوف فيه les étudiants تلقاه كيف نقولوا يركب فيها تركيب l'analyse fonctionnelle، معناها يخدم ال solution وبعد يرجع بالتوالي يخدم l'analyse fonctionnelle، اللي هو c'est pas le cas. معناها مش هكاك نخدم، نخدموا analyse fonctionnelle قبل ما نخدم conception، معناها نقعد نخمم ال projet du point de vue fonction. اذا خممت، معناها اذا وصلت نخمم بالطريقة هذه، راني وقتها وين باش تظهر l'innovation، وقتها نجم نزيد des fonctions في وسط ال système نتاعي، نجم نزيد des valeurs ajoutées لل système نتاعي، نجم نزيد حاجات نقرا لهم حسابهم اللي هما اصلا مش موجودين في les conceptions، معناها l'existante، quel que soit des concurrents ولا quel que soit معناها des معناها fournisseurs. معناها l'analyse fonctionnelle راهي تخليني نبدع في ال conception تاعي، راهي ماهيش juste étape لازمني نعملها باش نحطها في ال projet fin d'études، juste معناها chapitre، لا، نخرج منها ونعطيها حقها بالقدا باش في الاخر، خاطر enfin اذا فيكسيت و j'ai bien maîtrisé les fonctions de la machine، معناها les tâches نتاعها ولا les fonctions نتاعها اللي هما qui vont être traduites من بعد باش يوليو لي des tâches techniques، معناها des fonctions techniques، منهم هما باش نخرج les solutions techniques نتاعي. راني من بعد نجم نولي نكور كيما نحب، نجم نعمل des combinaisons كيما نحب انا، نجم حتى في choix des solutions بعد نبروبوزي plusieurs solutions، plusieurs variantes، ونولي نلعب على les systèmes نتاعي وعندي كيما نحب. ولاحظت اللي نلقى برشا ناس اللي هو يبدا عنده projet مثلا ساعات simple شوية وما يلقاش شنو يكتب في ال rapport. علاش؟ على خاطر ما عطاش حقه ل l'étape هذيا. كان يعطي حقه ل l'étape هذيا ويلقى plusieurs variantes ويلقى plusieurs solutions اللي هما من بعد ينجم يخدم l'étude نتاعو ويبدا مرتاح ويلقى عنده contenu important وينجم معناها ينجم يبريزونتي ويبدا بكل ثقة في النفس. به une fois عملت l'analyse fonctionnelle، طلعت les fonctions نتاعي techniques، طلعت les معناها les solutions techniques نتاعي et cetera، باش نتعدى نعمل ال croquis. Donc ال croquis اللي هو juste c'est une simple conception على ال logiciel، نخدم معناها الموديل نتاعي، نفيكسي les étapes نتاعي، plutôt les solutions نتاعي، ونتعدى لل partie اللي هي اهم partie نجم نقولوا، اللي هي partie étude et analyse des solutions، اللي هي باش ناخو j'ai fait les simulations على ال système تاعي، je vais faire les calculs على les différentes parties du système, quel que soit des calculs نحكيو de point de vue élément machine ولا نحكيو de point de vue RDM, résistance ولا fonctionnement، كان حاجتي ما نعرفش départ، حاجتي ما نعرفش انا معناها productivité معينة باش نوصل لها. Donc عندي des paramètres اللي هما normalement كنت حددتهم في les étapes اللي قبلها، معناها في les parties اللي قبل. Donc باش نخدم عليهم، باش ناخذ معناها كيما نقولوا كل partie نعطيها حقها ونوصل بها ال résultat اللي انا حاجتي بها. ما يقلقش اني نكون خليت des parties، راهو عادي على الاخر، الناس كلنا نخليو des parties. ساعات يغلبنا الوقت ونوصلوا مثلا ما نعرفش انا partie ما نخدمهاش في ال projet، mais de préférence تكون partie معناها ماهيش مش حاجة basique، مش حاجة indispensable. معناها ما نجيش انا ما نعرفش نخدم في broyeur وما نخدمش ال capacité نتاعو قداش يهز، فهمت؟ ما يجيش انا نخدم broyeur وما عملتش calcul نتاع l'axe نتاعي est-ce que يريزيستي ولا، فهمت؟ ما يجيش انا نخدم في convoyeur وما نعرفش ال convoyeur هذاك قداش يخرج من معناها productivité نتاعو، معناها capacité قداش يخرج معناها في الساعه، فهمت؟ Donc c'est باش نعمل calcul نتاع ال pas نتاعي وباش نطلع قداش ال vitesse de moteur. فما calcul indispensable ما نجمش ما نعملوش، فهمت؟ بيتبقى من بعد اذا انا من مثلا ال plaque اللي باش تهز لي الموتور ما عملتلهاش simulation تاعها، فهمت؟ Donc خذيت عملت coefficient sécurité كبير، خذيتها plaque ما نعرفش من 10 ملم ولا هكا، وهو موتور صغير، فهمت؟ مثلا 2.2 ولا حاجة هكا بسيطه. Donc ماهيش معناها ما ينجموا حتى الجريت مش باش يشدوا لي فيها ياسر. Mais فما des points اللي هما indispensables، ما نجمش انا ما فما des cas structure وعندي vibration و structure في الهواء وفيها ما نعرفش moteur vibrant وفيها هكا، ما نجمش ما نكونش عملت partie ما نعرفش calcul vibratoire. معناها يلزمني selon ال cas اللي انا فيه نعرف روحي شنو هو les parties اللي لازمني نركز فيهم واللي نعطيهم كيما نقولوا ال poids الكبير. Une fois donc validé les solutions، عملت les choix، donc les choix des épaisseurs، les choix des معناها استعملت، فما عندنا مثلا ANSYS، c'est un logiciel de simulation. عندي اذا نخدم بال SolidWorks، donc نجم نكمل نخدم بال partie SolidWorks simulation اللي هو في وسطه معناها plusieurs et plusieurs معناها options نجم نخدم عليهم. Donc ندخل لهنا ونشوف تو نلقى bon لهنا ما عنديش موديل، نجم مثلا نحل اي موديل مثلا هذا. Donc نشوف لهنا نلقى plusieurs et plusieurs معناها modules نجم نستعملهم، يعمل لي l'étude مع chute libre، يعمل لي l'étude fréquentielle، يطلع لي les fréquences de résonance، نجم نعمل l'étude vibratoire، dynamique، statique، ما نعرفش انا thermique، fatigue، linéarité، non linéarité. Donc عندي ماعش pression. Donc عندي plusieurs et plusieurs paramètres. عندي كيف كيف module مثلا flow simulation اللي هو c'est très important، نجم نخدم به tout ce qui est calcul des fluides. فما des paramètres، فما des logiciels ولا des programmes، bon ان شاء الله نحكي عليهم مرة اخرى، اللي هما plus simples، معناها اسهل برشا الخدمة نتاعهم من les logiciels هذوما اللي هما basés على l'élément fini. Donc يخدم مثلا des calculs analytiques، juste نعطيه هنا point de départ، point de نعرفش d'arrivée، نصور له ligne، ينجم يعمل لي معناها selon choix de conduite ولا معناها اللي نعرفش les diamètres وقداش ال longueur et cetera، ينجم معناها يابليكي هو les formules نتاعو ويعطيك مثلا قداش ال pression d'arrivée، فهمت؟ Donc فما des logiciels اللي هما اسهل من الخدمة لهنا. من الحاجة الباهيه في ال logiciels هذوما اللي هما معناها يعطيني des vidéos مزيانين، يعطيني حاجات présentables، معناها نجم بريزونتيهم من بعد ونعطي ال valeur نتاع الخدمة اللي انا خدمتها. راهو c'est très important de valoriser خدمتي، معناها حاجة خدمت عليها، تعبت عليها 4 شهور ولا 6 شهور، ندافع عليها بالقدا، ندافع عليها. نبدا عندي كل ثقة اللي انا خدمت خدمة باهيه، والخدمة نتاعي باش معناها يستحسنوها les encadrants، وبالعكس كيما نقولوا يكون ال soutenance هي التفاعليه بيني وبين les jurys، معناها باش نتفاعلوا مع بعضنا، معناها pour صحيح partie juger le travail، mais partie اخرى pour معناها échanger les informations على ال projet هذا، خاطر enfin في الاخر هم حتى الناس اللي مقابليني هما الناس ولاد domaine، معناها هما بيدهم راهو يكذب عليك اللي يقول لك متعلم، احنا كنا ديما نتعلموا، فهمت؟ donc هو fur et à mesure صحيح قاعد يجي فيك في projet، اما راهو c'est que يصير انه فما des parties قاعد يتعلم فيهم جدد، فما des questions باش يسالهم لك هما يظهروا معناها هو قاعد يقيم فيك، اما هو réellement قاعد يفهم منك، قاعد يتعلم منك، فهمت؟ donc on essaie انه تكون soutenance معناها ماشية في ال voie هذيك، ماشية في ال voie اللي هو échange des informations بيني وبين les jurys، باش الناس الكل تم عند عليهم الفايده، فهمت؟ و voilà، donc ان شاء الله ربي يوفقكم الناس الكل، واذا فما اي سؤال ولا فما اي استفسار contactوني في الفيسبوك en privé، الفيسبوك نتاعي انور بوستة، ولا sinon تكلموا لي على التليفون 50 998 698، وربي يوفق الجميع.